بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأعزاء في كل مكان أينما كنتم، انطلاقات مستمرة في هذا الأشواط. شوط الجعداني ينطلق على حضراتكم مع التحديات الجميلة والتحديات المثيرة. لينطلق مع المركز الأول الواضح والضاح مع المركز الأول سالم بن حمد المالكي مع المركز الأول. المركز الثاني مناور عامر بن علي الوهيبي مع المركز الثاني. في المركز الثالث مناور منصور بن علي الوهيبي مع المركز الثالث. ثم في المركز الرابع شاهين حمود بن علي الوهيبي اللي ينطلق على رابع المراكز. خامس المراكز شاهين حمود بن حمد الوهيبي. هذه النتيجة وهذا التحدي الجميل وهذا التحدي المثير اللي انطلق مع المركز الأول. انطلق نحو الصدارة مناور عامر بن علي الوهيبي، ينطلق مع المركز الأول منطلقا مع الصدارة مناور مع الأول. هناك الواضح أيضا من يتواجد سالم بن حمد المالكي على المركز الثاني. المركز الثالث الغدوم أيضا من الجانب الآخر، وتقدم أيضا وتدخل من قبل شاهين محمد بن عبد الله الوهيبي، ينطلق مع المركز الثالث. المركز الرابع من الجانب الآخر بشعار أيضا متقدم، لكن الواضح يا الواضح الواضح يا الواضح هذا اللي أيضا يقدم عروضه جميلة مميزة، اللي انطلق مع المركز الثاني. لكن من الجانب الآخر هذا الشعار الجنوبي من واقع الشعار اللي انطلق على المركز الثاني، اللي يتواجد هنا خير مدون معنا كشف البيانات. لكن اذكر هذا الشعار، شعار الجنوبي اللي ينطلق مع المركز الأول منطلقا نحو الناموس، نحو الانتصار، نحو التحدي الجميل والتحدي المثير. تهانينا والناموس لمالك هذا الشعار. المركز الثاني الواضح سالم بن حمد المالكي. المركز الثالث كان هناك شاهين حمود بن حمد الوهيبي. تهانينا والناموس لمالك هذا القعود المشارك في شعار الجنوبي المنطلق مع المركز الاول. تهانينا. والتوقيت الزمني 2:05 هو التوقيت الزمني لهذا